السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا لاباس الحمد لله. هاني بديتكم فيديو بالورد باش تسمحوا لي على الغياب. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو راح يكون متنوع، شو راح نديكم تحوسوا معايا، راح نوريكم تدبيرات، انا راح نشارك معكم العيد ميلاد تاع الاب تاعي. L'essentiel، الحاجة الاولى ندير لكم بهاد البلاصة، هذيك الغابة تاع سداوه جاية في سيدي الاخضر. شوفوا بزاف شابه، بزاف بزاف، وشحال كبيرة، وين بغيتو تقعدوا، والاهم مقيه وكاع. ومن بعد رحنا لهذه la plage هنايا تاني في سيدي الاخضر، بصح والله تلفت كي سموها، normalement وقيله هذاك مانيش متاكدة، وقيله عين ابراهيم. بعد نعاود نتاكد ونعاود نصورها لكم كاع وكاع مليح. المهم فيها سكاني شعر شابين، واحد البلاصة خاوية ثاني، فيها واحد البلاصة هكا الماء يسيل فيها. والله هنا التصوير راه ظالم، لو كان تشوفوها بعينيكم غادي زعما تنخلعوا من هذاك الجمال. المهم راح نخليكم انا تشوفوا الفيديو، ما نكثرش عليكم الهضرة. الفايدة والحاصل، والله اللي يبغي يحوس وكاع غير في بلاده ويحوس غير في بلادنا ونشوفوا حاجات شابين وحاجات جدد وكاع، خير من اللي نضلوا نخرجوا برا ونضلوا راكم فاهمين كلش. L'essentiel هنا هذا المجمع يقولوا له مجمع الخليل. شوفوا شحال كنت تشوفوه شحال الشباب من الداخل، انا ما دخلتوش غير من برا هكا قعدت نشوفوا كاع، والله غير يهبل يهبل. وفيه هذوك الديار اللي مخدومين هكا باللوح، شفتوه؟ هاني صورت لكم وحده، كاين فيه بزاف بزاف. يقولوا له مجمع الخليل، وقيلا page تاعو مجمع الخليل تاع الفيسبوك، normalement شفتهم ثم برا هكا دايرين plaque حاطينها، وهذوك مازال ما كملوش هذا وين راهم يخدموا. وهنايا راني موليه لداري، فات نهار بزاف شباب. Donc هذه في صيف 2024، هذه خطرتي اللي راني ناكل في la crème. المهم فات نهارنا شباب وكاع واستمتعنا الحمد لله. Donc هنا النهار الثاني كان عيد ميلاد بابا، واللي حبيت نديرها له surprise. Donc بزاف فرح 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 بزاف. هنا نوصيكم على والديكم، والله غير من داك ديروا لهم هكا مفاجآت، ديروا لهم كادوات، تهلاو فيهم، تهلاو فيهم بزاف. والله حنا هادو les gestes يبانوا لنا حاجة صغيرة، ماشي حاجة، mais هما في نظرهم والله تجيهم حاجة كبيرة كبيرة كبيرة، ما ينساوهاش، ما ينساوهاش طول عمرهم. المهم هنا راني نصور، الشمس راهي تسرع ماني نشوف والو، وبنتي من جهة باغية تعوم والريح الريح يطير. المهم حنا فوتنا شابه وكاع. بغيت نشارك معكم هكا en cas زعما وحده تبغي دير باباها عيد ميلاد ولا تدي افكار. L'essentiel هذيك الجي شريت انا، شريت بال gros direct، طاحت لي 50,000 من supérette. هذا une tarte ثاني ما كومونديتهاش parce que شريتها زعما على direct، في داك النهار ديسيدينا نديرو له، رحنا direct شريناها، زعما ما كنتش دايرة حسابي من قبل. ايا normalement 90,000 طاحت لي، وبزاف بزاف شابه وكاع عجبتني. في الاولى كنت خايفة وكاع ما تعجبنيش، mais الحمد لله فاتت شابه. وهنايا بعد ما فوتناها وبعد ما فرحنا، بعد واحد اليومين صباح ولدي مريض، عنده واحد المشكل. انا حبيت نشارك كيما هكا en cas وحده عندها ولدها ولا هكا كيما ولدي، والله ماذا بيا انكم تشاركوني كاش دواء كاش حاجة درتوها له، parce que vraiment عييت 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 بزاف. كل خطره كل خطره المشكل تاعو هو كي نخرجوا برا ولا نديه للغابه ولا نديه للبحر ولا عنده، غير راه يلعب وكاع normal، غير نجيبو للدار ينقفل ليه وتقبضه واحد الكحه حتى صدره هكا يتعمر وينجرح، لازم يولي obligé عليا نديه للسبيطار ويخووه وكاع. بصح بزاف même هو عيا وكاع. المهم هنا صورت لكم هذه ال chambre. انا اول مرة هنايا مداري في دقيقتين في l'urgence بالخف يخووه، يديروا له الاكسجين، يديروا له الدواء ونخرجه. هنا اول مرة parce que طول، قعد واحد السمانه، درت له الدواء، درت له عنده هذيك تاع الاكسجين تاعو، درتهم له كاع وما ريحش، يسما كان obligé ندخله للسبيطار. ايا صورت لكم هذيك ال chambre، اول مرة قلت لكم بات في السبيطار. والله ما شاء الله عجبني، واحد النقا، واحد المعامله، والله ما شاء الله vraiment. تحية تحية لهم، وربي ان شاء الله يرزقهم على حسب نيتهم. وهنا كنت نوجد صاير نلم في صوالحي وكنت نلبس فيه كاع باش نخرجه من السبيطار ونولو للدار. هنا حبيت نشارك معكم هذه التدبيره. دوكا راني وليت لداري، وراكم عارفين كي نكون غايب، كنت غايبة واحد السمانتين وانا غايبة على داري، مرض ولدي تاني صارنا ظرف، كان عندنا موت وبزاف حاجات. donc كي جيت للدار لقيتها في حاله، درت لها nettoyage وكاع وشريت كاع شا خصني. وبغيت نشارك معكم هذه التدبيره هنايا تاع الطماطم، انا بالخف تضبب لي، donc وليت نديرها كيما هكا في ديك ال sachet ونقطعها هكا خطوط غير من الفوق، ما ندركوش عليها، ونديرها في ال congelé. كل ما نجي نطيب نرفد بالوحدة ونطيب، ويشد لي، يشد لي بزاف. وهنا حبيت، كنت صايمه، donc بغيت نشارك معكم فطوري، راح يكون فطور خفيف ظريف. هنا كنت وحدي، اسمع غير انا والزوج وولدي برك، donc درت حاجة قليله برك. donc طيبت، درت هذا البوراك، درته بالحشوه تاعو اللحم طيبته في الحريره ومن بعد قلعتها وبششته وخلطته مع الفرماج، وكما راكم تشوفوا عمرت به هذوك الديول، ودرت حريره، حاجة خفيفة ظريفة، مهم عمرها فيتامينات وخلاص. وهذه هي. بالنسبة لهذوك sachets تاع الديول، انا نلمهم كيما كي ندير كاطو ولا ونجي ندير لها الشيكولا من الفوق، نفرشهم هما ونحط عليه الكاطو. حبيت نشارك معكم تاني هذه التدبيره، كنت نديرها بزاف وكاع عجبتني شغل التدبيره تاع التنظيم. ايوا قلت هذوك البنات صغار اللي يبغوا يتعلموا، اللي يبغوا هكا يشوفوا كيما انا وكاع نبغي داري تكون منظمة وكاع، حبيت نشاركها معكم. donc شفتوا هادو العلب تاع ال fraises وكاع ما ترموهمش، انا غسلتها وكيما التمر هكا بعض المرات نشرو بالميزان وكاع، ايا نحطها في هذه العلبة ونحطها كيما في الفريجيدير. تاني شريت تاني هذيك اللوبيا الخضراء والجلبان وكاع كيف فصصهم وكاع، تاني درتهم في هادو العلب هكا وحطيتهم في الفريجيدير، والله ولا منظم خير ملي تروحي تشري وتخسري في الدراهم وكاع. وهنايا حبيت نشارك معكم سحوري، كان خفيف، حاجة خفيفة، ما بغيتش انا نسحر بزاف زعما ناكل ماكله بزاف وكاع. حبيت تاني نشارك معكم هذاك البودكاست تاع ليالي رمضان وتاع التراويح، هكا الواحد يتعلم. يا بغيت ننصحكم سما كي تكونوا طيبوا وتغسلوا معين، اسمعوا les podcasts بزاف فيهم فوائد بزاف تتعلموا منهم. وهنايا بديت تحضيرات للعيد، عيد الاضحى. دوك بديت بال tapis هو الاول، حبيت نغسلو. راكم تعرفين احنا نشوفوا في رمضان نقضوا في العيد الصغير، نقضوا في كاع المناسبات لازم يكون فيها تنظيف. المهم بديت قلت لكم بهذا ال tapis، غسلته هكا بيدي تما ما كانش موسخ بزاف وكاع، بغيت نقلع له غير ديك الغبرة، انا هذا يتغبر لي بزاف، même كي نغسله ولا اخر نرجع نجي نفرشه نلقاه هكاك شغل مغبر. اي بغيت نغسلو هكا غسله خفيفة وصاي. ايا وكما راكم تشوفوا اختكم تحمست، قلبت انا قيس الماء وحق قيس الماء وحكم بعد شللته، عاد مازال ما شللته، سما غير قعدت هكا بالرغوه وكاع، ونسيت انا درك راني نغسل فيه في الصاله parce que ما عندي لا حوش لا والو، هذه هي حاله الباطيمات، ما كاش وين نغسل، ثم درته في الصاله ونسيت روحي. من طبقته لقيت هذاك الماء دروك شي خرجها لي، والله كرعيه طابو باش خرجت هذاك الماء كاع. المهم نشفت وخرجت كاع، عاودت هذاك ال tapis، عاود شليته ونشفته بال frottoir مليح مليح وكبيته، ودوك ننشره. وهنا غسلت هذه الطاقة لقيتها مغبره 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 بزاف، واحد التراب اللي سطو فيها parce que راهم يبنوا قدامنا، راهم يبنوا في جامع وكاع، تما لقيتها بزاف مغبره. هيا غسلتها بالخف، غسله خفيفة كيما هكا، هذيك اي حاجة خفيفة.